الو، ها جبار. اقول لك مهدي، راح اجيب هذا صديقي، بس هذا ملحد، مو تفتح وياه النقاش، فدوه روح لك وانت عصبي. ها لا يا اخوي، كان شو العلاقة بي ولا ملحد؟ كل من وعقليته. تعال تعال، هلا بيك، جيبه وتعال. يلا تمام، راح اجيبه واجيك. ها جبار، شلونكم؟ الله بالخير. الله بالخير والعافيه. مهدي، ايش بيك؟ هذا مو قلت لك ملحد؟ ها نسيت، صدق ما عرفتنا عليه. اقول لك انت شو اسمك؟ اسمي جوزيف. زين، انت شو اسمك؟ ها انا اسمي عبد الله، عبد الله. شو القصه؟ مو اسمك مهدي؟ ليش تكذب؟ شوي هرد ضغطه. اقول لك صدق جوزيف، انت شلون انخلقت؟ شلون جيت للدنيا؟ مهدي، انا مو قلت لك لا تناقش بهالشغلات. ايش بيك جبار؟ ايش بيك؟ اريد اتعرف على الولد. انا خلقت من الطبيعه. من الطبيعه؟ بالكعبة هسه اقوم اصلخها بالنعال. مهدي، مو قلت لك عوف النقاش الخاطر الكعبه. ايش بيك؟ لا احكي نقاش، نلطف جو. زين صدق، اذا اسالك انا. اي حبيبي، تفضل اسال. اريد اعرف شلون انت جيت للدنيا وشلون انخلقت. انا الله خلقني، تاج راسك وراس الخلفوك. اه، الله اللي خلقك. زين، هذا شوف الله. ولك صدق زودتها، تريد تشوف الله؟ هسه ولك تريد تشوفه؟ ولك اليوم خلي الطبيعة تخلصك اليوم. لا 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 والديك.